مانيش منكم ونهجر من دواركم، ونهجر من دواركم، من دواركم. بعد ما كنت le roi درتو عليا ال queue roi، ودرتو عليا ال queue roi، queue roi. الله، هدرتو فيا في الكاوي، هدرتو فيا في الكاوي. يا الله يجيبها له، هذا شراه يدير هنا؟ او يحرث في الارض، دعوة الشر. على حسب ما قال لي واحد المرة، هو كي يكره من العباد يجي لهنا. الله يجيبها لهم، كان وزير السعادة ردوه وزير الفلاحة. درتو فيا في الكاوي، درتو فيا في الكاوي. هذه ارض ديالو قاعدتك. نخيتك لو كان غير يعطيني حتى 100 متر ولا 200 نبني فيها. وهذاك التراكتور اللي راه يسوق فيه تاعه تاني؟ oui ديالو. ها الناس اللي تخدم ودير، ماشي كيما المرحوم الله يجيبها له ويلقيها له ان شاء الله. فعلو ما سعاهاش. Mais c'est pas possible، هادو شا جابهم là؟ استاذ حنبوك، ما تقوليلوش باللي انا اللي قتلك. ها ولا سقساني في من حصل في راسك. والله ما بالي، والله ما بالي. Bonsoir. خير بالواضي. سليماني. السلام عليكم شيخ. Tu fais quoi là؟ والله ما بالي، والله ما ماشي بالي. قلت لك ما تخبر حتى واحد؟ لا لا شيخ، والله ما انا. Eh ben c'est qui؟ والله ما بالي، والله ما بالي. Mais c'est pas possible. يا الله يجيبها لك يا بالفاضي، الدعوة راها مقلوبة عليك وانت تحرث. وانا شا دخلني؟ كيفاش دخلك؟ راهم يظلوا يمنشروا فيك ويطلقوا في الدعايات. Comme ناس بكري قالوا، اللي باغي يهدر العام طويل. يا كاع راهم باغيين يدوا بلاصتك. Moi et l'équipe nationale, ça y est, c'est fini. تسمى راك معول على خلاها. Oui, c'est bon. لو كان غير ترجع راه في قلبي نسرق، نرفد كاس العالم. ما راحش زيد ترفد كاس في حياتك à part كاس قهوه. لا لا، انا ما نحبش قهوه. Donc كاس ما ولا كاس jus. يا بالماضي نعطيك زائد نقطة غير هو اللي دربهم. Non والله j'ai décidé. صح نعطيك زوج نقاطي، شا قلت عليها؟ Non. بالقاضي لو كان ما توليش نعطيك تقرير. Vraiment désolé. تسمى ما كانش رجوع كيما قال الشاب لطفي في كلامه. Oui، ايا انا نروح نكمل الحريث، ايا تهلاو في رواحكم. سلامة بالماضي ولدي، الله يعاونك. انا شيكور. انت علاه راك شاد نيفك؟ تفكرت يامات اللي جوزتهم مع بالماضي. قلع اللعب الزين تاعك. سكتنا ما.